Coucou la famille, j'espère vous allez bien. شراكم؟ عندي مده ما طليتش عليكم. Bon, انايا راني ندير في la tarte au citron، تشهيتها. على بالكم اليوم بعثت لي لوستي العزيزه، بعثت لي القارص من الشجرة جديد. هيا قلت والله غير ندير tarte au citron خير من اللي نشروهم في المحلات. Le premier jour ديال رمضان جاب لي الزوج les tartelettes، والله وتشوفوا la pâte ديالهم من الداخل. قلت لكم جاب لي les tartelettes في النهار الاول ديال رمضان، والله ما قدرنا ناكلوهم tellement la pâte تاعهم يابسة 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 وجاية شغل معجنه. Alors قلت والله غير ندير la tarte au citron اليوم، نجوزو بها السهرة ديال اليوم. هنا راني نسقم في العجينه. انا العجينة تاعي ما نحلهاش بالحلال parce que جاية شوية هشيشه ورهيفه، غير نحلها شوية بالحلال تولي تتفتت لي، ونحب نحلها direct هكذا فوق ال plat ديالي. Bon, la pâte تاعي درت فيها حبه بيض، درت فيها 100 غرام مارغرين تكون طرية بحرارة المطبخ، درت فيها مغرفه ديال sucre glace، 3 مغارف ديال الزيت، درت فيها شوية ديال la vanille ومبشور ديال الليمون، parce que la tarte ديال ال citron نحب يكون في la pâte ال goût ديال ال citron. وهنايا هذه la crème اللي وجدتها، فيها كاس ديال عصير الليمون، فيها كاس ديال عصير الليمون، فيها 4 بيضات، 3 complets وحده غير الصفار، parce que نحيت لهنايا البياض باش نطلع la meringue. ودرت عليها 4 مغارف ولا 5 ديال السكر على حسب القارص ديالكم، ولا كان حلو ولا حامض بزاف. ومع الاخر كي نحطهم فوق النار نخلطهم غير بال fouet بالخلاط اليدوي. كي نحطهم فوق النار تبدا تعقد لي غير la crème ديالي، نطفي عليها النار، نبدل لها نحطها هكذا في un récipient هكا ديال الزجاج، ونزيد عليها مغرفه ونص ولا 2 مغارف كبار ديال la margarine، اختيار يعني la margarine اللي نتوما تحبوا دائما تخدموا بها الحلويات وتخدموا بها. والدور ديال la margarine هو اللي راح يخلي la crème ديالنا تعقد، كي تبرد راح تعقد لنا هاد la crème. Voilà, après دوك نثقب la pâte ديالي، نحب نديرها بهاد la façon. نثقب la pâte ديالي ونحطها طيب لي على درجه حرارة تكون 180 درجه في ال four. تتحمر لي la pâte ديالي، نحيها، ندير عليها la crème وندير لها la meringue من الفوق. خليكم معايا. وهنا البنات راح نطلع la meringue ديالي. وهنا بعد ما طلعت la meringue تاعي، شوف. باش تعقلي بلي la meringue تاعك نجحت، ما تهبطلكش كي تقلبي هكذا الطبسي. Voilà، ما تدفق ما يصرالها والو. هكذا la meringue تاعك راهي ناجحه. Regarde، ما تدفق لك ما تتقلب لك. Et voilà، دوكا انا نهبط هاد la meringue اللي راهي في الخلاط ديالي. المهم les filles، بعد ما طلعت la meringue تاعي، la tarte تاعي، la pâte راهي طيب. دوكا حنكمل ندير المطلوع ديالي اللي وجدته. هذا مطلوع بدون عرك، يعني ماش راح يرفد لك، ما يشدلكش بزاف تاع الوقت، تقدري تحضريه في ربع ساعه. تقدري ديري هنايا كاس تاع السميد. انا حبيت ندير زوج مطلوعات صغار، درت كاس ديال الكازوز ديال السميد، درت فيه مغرفه ديال السكر، شوية ديال الملحه، ودرت فيه مغرفه ديال الخميره الفوريه، يعني خميره ديال الخبز او خميره ديال المطلوع. هنايا بعد ما زدت عليهم الماء يكون دافي، خليتهم خمروا بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا. بعد ما خمروا لي، هنايا راح نزيد عليهم كاس ديال لاتاي ديال الزيت يكون صغيور. هنا حنزيد كاس هكذا يكون ماشي معمر بهذه الطريقه، ونزيد عليهم نص خمارة ديال الحلوى هكذا. كي نديرو زوج كيسان راح نديرو خماره، mais كي نديرو غير كاس ديال السميد راح ندير نص خماره. كاش نهار راح ن partager معكم الوصفة كاملة ونلم بالفارينه. غير هكذا بهذه الطريقة. بعد ما نلم la pâte ديالي ب la farine، نعجنها لمدة 5 دقائق او 3 دقائق غير فوق le plan travail ديالي، ونحطهم في ال torchon ديال المطلوع، نخليهم حتى يخمروا، وطيبيهم في الطاجين ديالك اللي حبيتي. هذا المطلوع يصلح même يجي في الكوشه، تقدري طيبيه ديريه في سنيوه، تقدري تقرصيه كيما مطلوعات صغيورين ديريهم في سنيوه وتطيبيهم في الكوشه. وهنايا بعد ما عجنتهم مده 5 دقائق، درتهم هكذا كويرات، خليتهم حتى خمروا. دوكا نحلهم هنايا فوق طراشن ديالي ديال المطلوع كما راكم تشوفوا، نحلهم نغطيهم نخليهم يخمروا ونطيبهم في الطاجين. وهنايا بعد ما حليتهم هكذا، ما يكونوش رقاق بزاف، ما يكونوش بزاف خشان. Voilà، دوكا راح نغطيهم. نخليهم يخمروا. وكي طيبهم راح نوريهم لكم كيفاش يخرجوا. ما تعركي ما تعجني ما تكسري راسك، بطريقة جد بسيطة وسهلة ديري مطلوع كيما حبيتي، وفي 5 دقائق يوجد سخون الشوربة ما شاء الله. وهنايا البنات المطلوع تاعي راني نطيب فيه، ثقبوا هنايا في الوسط، شوفوا كيفاش يطلع يجي ما شاء الله. بعد ما يطيب راح نوريه لكم كيفاش خرج. وهنايا la pâte ديالي بعد ما طابت، شوفوها كيفاش تحمرت لي sur les côtés، يعني راهي طايبه محمرة. نقدر نطلع لكم هكذا تشوفوا شوية parce que شفتوا كيفاش راهي محمرة. Alors هنا دوكا نجوز ندير لها وهي هكذا سخونة la crème اللي وجدتها. Voilà، نسقمها كامل. وهذه la tarte ديالي بعد ما كملتها. Bon، ما كانتش عندي la poche à douille، يعني درت la meringue تاعي غير هكذا بالمغرفه فرغتها، parce que ما كانتش عندي la poche à douille. La poche à douille تاعي طرطقت لي، ولات ماشي صالحه. دبرت غير راسي هكذايا، حمرت la meringue تاعي، رجعت la tarte تاعي داخل الكوشه، شعلت ال four ديالي من الفوق غير قسمه تحمرت لي la meringue تاعي. وهذه هي la tarte بعد ما طابت. وهنايا البنات، deuxième plat ديالي، راح نقلي شوية فريت وحنزيد هاد le mariné اللي شريناه هكذا واجد préparé. راح نديرو في مقلة شوية زيت ونطيبو à petit feu حتى يطيب، يدخل الطياب، يجي فيه هاد la marinade ديالو، تجي بنينه بزاف. وراني حنقلي معاهم les frites ومع هاد شوية ديال الكبده، حنقليهم كي قريب يأذن ونقلي معاهم شوية ديال الفريت. هذا هو ال deuxième plat ديالي. دوك نوري لكم المطلوع كي طاب كيفاش خرج، يهبل وخفيف ريشه. Et voilà المطلوع ديالي بعد ما طاب، حنقسمو معاكم. راح يخرج لكم كي الريشة وخفيف وبنين مع الشوربه. يعني شوف، سلام العائلة، j'espère راكم كامل بخير وعلى خير. هنا كملنا كسرنا المغرب و bien sûr غسلنا الماعن ديال العشاء اللي كانوا عرمه يستناو فيا، خلعوني vraiment، mais كملتهم الحمد لله. صحة فطوركم، صحة رمضانكم وصحة عشيوتكم. J'espère راكم كامل بخير وعلى خير. حبيت ندير لكم la fin ديال la vidéo بفنيجل ديالي ديال القهوه. كي نكمل معني ونصلي العيشة directement، واش ندير؟ نروح نوجد فنجان ديالي ديال القهوة باش نشرب، باش يطلع لي شوية ال moral، هرمون السعاده. هاني نقصر. Alors حبيت ن partager معاكم هاد la tarte au citron اللي درتها من قبيلة معاكم في الفيديو. شوفوا كيفاش خرجت بعد ما قسمتها، خرجت بنا ولا اروع. ما رانيش نشكر فيها parce que انا اللي درتها، ما خرجت بنينه خطيره. La crème ديالها خرجت بنينه، la pâte خرجت aussi بنينه، هشيشه طريه. حبيت ن partager معاكم هاد la fin ديال la vidéo باش تشوفوا كيفاش خرجت لي la tarte ديالي من الداخل. شوف شوف. يعني لعشاق ال citron. كاينين عباد ما يحبوش عفايس حامضين، ما يحبوش ياكلوا بزاف العفايس اللي فيهم القارص، mais انا من الناس اللي نموت على حاجة يسموها قارص، citron او ليمون باللغة العربيه. Alors les amis، حبيت نقول لكم صحة سهرتكم وصحة فطوركم وصحة رمضانكم. الى الملتقى ان شاء الله. الفيديو ديال نهار اليوم جا غير spontané، ما كنتش ناوية نصورو. على كل حال، انا كنت ندير ن préparer في la tarte. كيما تشوفوا في البداية ديال la vidéo، ما حطيت ni la recette ni rien parce que ما كنتش ناوية نصور la vidéo. هي في دقيقة قلت pourquoi pas ما ن partager ش مع les amis ديالي هنا في اليوتيوب. قلت نصور مالا. هيا حبيت ن partager معكم هاد le petit moment اللي جوزتو من العشية كي كنت نوجد في المغرب الى هاد الوقت. J'espère la vidéo ديال نهار اليوم تعجبكم. ما تنساوش، الا عجبتكم la vidéo ما تبخلونيش بالاشتراك، و aussi تفاعلوا معايا، اضغطوا على زر الجرس، خلوا les commentaires، ديروا les j'aime. راني حابة نشوف les commentaires ديالكم. لكل واحد شاف الفيديو تاعي حتى النهايه، j'espère يدير لي commentaire يقول لي بلي تفرجت la vidéo حتى النهايه. Alors صحة سحوركم les amis، الى الملتقى ان شاء الله. Peut-être بالك غدوه نزيد نطلع لكم فيديو خفيف ظريف. ربي يحميكم كامل، ونتمنى لكم ان شاء الله رمضان مبارك كريم. ربي ان شاء الله يتممه لنا بخير وعلى خير وبكل ما تتمناو يا رب العالمين. صحة قهوتكم وصحة سهرتكم وشهيتكم في الجنه. تمنيت تكونوا معايا باش تذوقوا كامل ال goût تاع la tarte.